Voilà, je viens de me réveiller. Du coup, la salle de bain, je l'ai nettoyée. J'aime beaucoup, moi, rentrer dans la salle de bain, nettoyer la salle de bain avant que je vais laver mon visage. Ça, c'est ma douche. Voilà, comme ça. Ça, c'est le fenêtre. On peut l'ouvrir comme ça un peu. Mais comme il y a la clim à l'intérieur, c'est pas la peine. Du coup, ça c'est une petite toilette. حاشاكم. Il y avait une fenêtre aussi, je l'ai lavé. Là, c'est une petite salon avec la table. Comme ça. Et là, c'est... je l'ai lavé la vaisselle. Après, je vais ouvrir un peu, juste comme ça, la fenêtre. Je vais préparer mon petit déj. Bonjour tout le monde, صباح الخير عليكم. اليوم صبحت عليكم بالقهوة تاعي. عبالكم راهي 9:05، ولادي راهم راقدين. انا نط شوية، زعما نقولوا بكري باه ندير شوية sport برا. درت القهوة تاعي. نفحتني البارح نشري واحد la tarte شابه تهبل، راهي هنايا. هادو هما البنات اللي يسموهم les berries، les myrtilles. وين تصيبوا هادو شروهم، كي تكون غالية ال fruit على جال هادو. هادو pour le cerveau et pour les yeux et pour la tête aussi. هاني نشوف في الماراثون، حاني في القهوة هادي. قلت لكم نشرب القهوة هنايا، نشرب القهوة تاعي. انا ما نديرش السكر، درت هذا اللي درته، خرجت زينة. Je vais prendre الموس نكوبي شوية. جات تهبل البنات. شوفوا البنات، انا السكر ما ناكلش السكر، عن بالكم ناكل هذا؟ Jamais، ما ناكلوش، c'est pas bon pour la santé هذا. هذا كامل يروح للكرشي، jamais. راني نشرب الاخر تاعي الكولاجين. وهنايا نوجد الحليب لبنتي. شوفوا هنايا المواعن راهم كامل هنا، هكا تصيبوا كامل هكا. وهنايا تصيبوا هنايا هكا des grandes assiettes، des petites machins. لتحت après نوري لكم. Après هنايا تصيبوا des assiettes كيما هاك كبار كيما هاك. Après c'est le vide، après c'est moi qui ramené. Après هنايا تصيبوا المغارف كيما هاكا مستفين كلش. هنايا تصيبوا les casseroles، plusieurs modèles، y avait même هنايا واحد. وهنايا تصيبوا هادو جوج المقلاوات plutôt. Voilà. هنايا كيما قلت لكم la partie تاع table avec la fenêtre, la clim il est juste là, les chambres elles sont là. Il y avait une autre chambre. هنا كيما راكم تشوفوا ديت شوية الياغورت، ديت les fromages. على بالكم حنا نحبوا بزاف les fromages. ديت هاد les modèles، ديت هذا، ديت هذا. هذا c'est burrata، هذا مخدوم ب la truffe. شتا ديت تانيت، ديت هذا toutes sortes تاع les fromages كما راكم تشوفوا هنايا كامل. هادو c'est des fromages نوريكم. هذا انا نحب بزاف هذا. ديت la pâte feuilletée، شتا ديت les frites، ديت. Un peu de salade هنايا باه ندير التاي. ديت هذا، ديت شوية كاشير، ديت هادو les crevettes. Voilà، هنا في ال congèle شفت درت شوية اللحم، شوية ال poulet، شوية la tomate والماء. هذا ما موسخه شوية الطابله. Tourne la tête là-bas. Regarde، بنتي راهي تشرب في القهوة تاعها. من بعد ما ناضت بنتي خرجنا la terrasse هذه باش تشرب القهوة تاعها ونوريكم شويه. Vous entendez؟ راكم تسمعوا؟ Alors, Ah, ça vient d'ici. Moi je me suis garée juste là. بنتي راهي تشرب القهوة تاعها. Elle est en train de prendre son petit déj avec ses céréales. C'est ça, ma petite princesse؟ Avec ses tresses. Et j'ai mis ce parasol. درت هاد ال parasol هذا. نوصيكم البنات تشريو هاد ال parasol. علامة، شوفوا انا ربطته هنايا، هو عنده واحد ال scratch هنايا ومن بعد تعمروه ب le sable كي تروحوا للبحر. دوك نحلها لكم وتشوفوا، تبعوا معايا. شوفوا كي حليتو شحال وين الحق. هذا يدركم في البحر. هذا تعمروه، هاد les trous هادو تعمروهم. عنده شحال؟ عنده 1 2 3 4، عنده 4 هادو. كل ما يضرب الريح كل ما تعمروهم بالتراب les deux côtés. عنده même في ال côté الاخر. هذا هي، هذا ما يطيرش ال parasol تاعكم. La marque تاعو، بغيتو نعطي لكم la marque تاعو كتبوني في les commentaires. هذا هو شباب يا البنات، شباب هذا ال parasol اللي يهبل، يعني ما ندمتش عليها، يدرقني. كامل الناس دالهم الريح ال parasol تاعهم، انا ما بداو يهضروا على ال parasol تاعي، قلت لهم انا عمرته برمل، رمل ولا غير رمل. ها c'est vrai ma fille، on a rempli là du sable ici، moi et toi on a rempli، عمرناه ب le sable، le sable، le sable، من بعد ما يطيرش، قعد في الارض. ندير المخايد، مخايد قلت لكم انا اللي نكمل لكم la vidéo في الداخل. شوفوا هنا يعني فرشت الفراش تاعي. كما قلت لكم لازم تديو معاكم les housses de draps، les draps، وتديو تاني les traversins تاني تاع اللي تغلفوا بهم les coussins تاعكم. انا نحب المخدة تاعي وين نروح نديها، انا ديت المخايد تاعي parce que القطن فيهم. ما قلت لكم بعد ما كملت تخمال كعيتيك وجدت هاد الروبه باه نلبسها ولا نلبس حاجة واحدة اخرى. راني نشوف شتا راني رايحة نلبس، تبعوا معايا وشوفوا. Sinon je vais mettre cette robe là. دينا كيما هاك، عندها هنايا الخياط علي comme ça. نوري لكم واحدة اخرى. Moi je vais mettre celle-là. كيف كيف على les fils هنايا تربط هنا، هنا تتربط علي comme ça longue. Sinon هادي elle est comme ça courte à bretelles. شوفوا البنات بدلت رايي، بغيت نلبس هاد الشورت شباب بزاف. هاد ال short c'est short كيما راكم تشوفوا هنايا، بغيت نلبس هذا. Je pense avec moi je vais mettre un t-shirt ici. Ça c'est pour هذا c'est pour الماء كي تلبسي deux pièces. ديريلو هكا وتربطيه هنا في الرقبة. Ça quand vous mettez le maillot de bain تلبسوه من الفوق هكا وتربطوه في الرقبة، يجي كيما هكا تلبسيه كيما هاك وديريلو هاك وتزيديلو هاك وتربطيه هنا، تجيبها l'attacher هنايا هو يجي هكا. شوفوني كيفاه لبست هذاك الشورت مع بنتي راهي هنايا، الناس راهم هنا. هنايا la piscine، هاي ليك la piscine. هنايا راني خارجه منها، je sors par là. Par contre, quand je sors par là, ça fait loin. Mais quand je sors de l'autre côté, ça fait juste à côté. هنايا même il y avait un DJ. Regarde la décoration. Regardez cette petite voiture de collection là. Regardez. Regardez ça. Vous voyez sur les... Regardez ça. Regardez ça. Attends, on va voir la décoration. C'est beau ça. Regarde. C'est trop beau. شوفوا هنايا هاد la ville، الصباح الناس راهم راقدين، العشية تنوض الرونه، العشية ما تقدروش تمشيو في هاد الطريق. شوفوا هنايا غير البحر هنايا، شوفوا هاوليك البحر نزوميه هنا البحر. ولا بغيتو نوري لكم les vidéos plus que ça، خليوني les commentaires، نخليكم في رعاية الله. سلام، بلا ما تنساو. هيا وهادي في خاطر خوتنا les Algériens، les Marocains و les Tunisiens.